السلام عليكم شباب، رجعنا لكم بفيديو جديد، وهالمرة صار شي غريب شباب ويانا بالحرب. مثل ما تشوفوا شباب، السفينة همينة اجا اليوم اجا، ما اعتقد اليوم، البارحة يمكن اجا، عنود ما اليوم ما فتحت، من فتحت شفت السفينة وصار وياي بالحرب شي غريب جدا شباب. مثل ما تشوفوا شباب، هنا أول لاعب اسمه مراد الملك هاجم على رقم 1 ورقم 2. اللاعب الثاني اسمه شباب هذا، شوفوا ملاذ، هاجم على هذا الرقم، شوفوا شباب رقم 8. شنو هو الشيء الغريب اللي صار؟ 3 لاعبين هاجمين بالحرب، يعني 3 هجمات عندهم هاجمين، وهنا موجود 2، يعني شيء غريب لا يصدق شباب. ما اعرف الشركة هيجي تسوي لو صار غلط شي بالهجوم. خلي ناخذ دعم ونهجم ونكمل الشرح شباب. اعتقد ما صاير ولا كلان، لو صاير باي كلان كان راح يصور فيديو وينشره باليوتيوب. ما اعتقد راح يكون صاير غير كلان، هذا اول كلان يصير به شي شباب. شوفوا هذا اللاعب اسمه مراد شباب، اعتقد راح يهجم هجمة اخرى، لاعب واحد يهجم على 3 قريات، شي غريب. ما اعرف ايش اقول لكم على هذا الشي اللي صار. خلينا نقول له هجم وننتظره اذا صار الهجوم ولا لا. وهذا الشي شباب طبعا غريب، غريب جدا جدا، لاعب واحد يهجم هجمتين وبالحرب شوفوا موجودة هجمة واحدة بس، هاجم هجمتين على رقم 1 و2، وهنا مكتوب رقم 1، يعني بس هجمة واحدة، يعني 2 هاجمين. هذا 3 لواعيب هاجمين، شوفوا هاي 1 2 ورقم 8 هاجمين عليه. شوفوا شباب اللاعب ايش يقول لنا، هذا اسمه المراد، هو هجم هجمتين بس، يقول له هسه هنا الهجمات الباقية لي بعد 2 هجمات، يقول له باقي له هجمتين، يعني العفو هجمة بس. لما يسوي هجوم يدوس على الهجوم ما يصير، يقول لقد استعملت كل هجماتك. شنو هذا الشيء؟ فخرة جديدة او الشركة كلاش بالغلط صار، والله ما اعرف، شيء غريب. دعمنا فالور شباب، خلينا نهجم. وشباب التحديث اللي ما السفينة اليوم او البارحة دخلوها، طبعا السفينة يقولون راح يجي تحديث ورا هذا السفينة، يكتشفوا شنو ورا البحر، اشنو جزيرة اكو او منطقة اخرى او قرية اخرى، ما حد ما يعرف شباب. الشركة من يجي التحديث راح تبين كل شي. طبعا يقولون شباب، اكو قرية ثانية موجودة بقريتنا، اعرف هذا الشي صحيح ولا لا. راح ندور على خصم شباب ونرجع لكم. نعم شباب، رجعت لكم بعد ما لقيت هذا الخصم. وراح نهجم عليه. نخلي الملكة بيا جهة، هذه جهة احسن ولا هذه جهة؟ اعتقد هذه جهة شباب. راح نخلي الملكة هنا والاربع هلرات اللي تنظف هذه الجهة، نخلي الساحرة هنا حتى الملكة ما تشتغل. الملكة ضعيفة، الملكة والجيش كله ضعيف شباب. بالون دعمه، حط البالون هنا، نخلي هلر العفو الغضب هنا حتى الهلر يعطي الدم الكافي للملكة حتى ما تموت. نخلي الملك هنا ونخلي الفالكيري كله هنا. لا، وهنا نخلي الساحر القفاز، نخلي الساحر كله هنا، ما نخليه يروح في النص ونخليه سحر الغضب. نعم شباب، دخلوا بنص القرية، هذا الشي زين. أخذنا النفط والأكسير وباقي الموارد. أعتقد بس هل راح نمسح ولا لا؟ مسح شباب، مسح. ها هي مسحنا، ما ظل غير برج رام السهام ومدفع هذا. الملك راح يموت، ما ظل شي هنا، بقالنا بس بهذا السحر. يلا يا الملكة. ها هي شباب، القرية مسحناها، ما ظل شي. مسحنا القرية. نعم شباب، أخذنا الموارد والكؤوس، وما أريد أطول وياكم شباب. مثل ما شفتوا، صار شي غريب، شي غريب صار. وهنا مكتوب هاجم هجمتين، وهنا مكتوب الرقم 1، يعني هاجم هجمة، الشركة حاسبها هجمة واحدة، ويم اللاعب موجودة يقول له باقي لك بعد هجمة، ومن يهجم يقول له قد هجمت كل هجماتك، يعني استخدمت هجماتك. شي غريب شباب، واللي يعرف شنو هذا الشي او صاير بغير كلام، بس اعتقد ما صاير بغير كلام شباب. هذا اول كلام يصير به شي. ومع السلامة شباب، لا تنسون اللايك والاعجاب اي شي بدكم اياه اكتبوه في التعليقات، ومع السلامة شباب.